3 2 1. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. شركة ابل عملت كمامة. قبل ما نبدأ النهاردة انا حابب اشكر كل الناس، الفضل بعد ربنا سبحانه وتعالى. الحمد لله وصلنا الى 1000 مشترك على القناة، فشكرا على اللحظة الجميلة اللي انتوا عايشوها لي، وان شاء الله بيكم وبدعمكم هنوصل لاكتر واكتر، فشكرا ليكم من القلب. يلا نبدأ حلقتنا النهاردة. ابل عملت ماسك. الماسك ده اتصمم من شركة ابل للموظفين. طبعا التصنيع تم في الصين، بس ده تصميم شركة ابل للماسك. الماسك ده من ضمن مزاياه انه يقدر يستخدمه لاكتر من مرة. ازاي الموضوع ده؟ يقدر يستخدمه لحد 5 مرات، يقدر يغسله. فاحنا عايزين نشوف الموضوع سريعا. احنا النهاردة جايين نعمل مقارنة سريعة ما بين الميديكال ماسك والابل ماسك. ده الماسك الطبي، الكمامة الطبية، ودي كمامة ابل. ان شاء الله هنعمل مقارنة ما بينهم سريعة باستخدام طبعا العدة بتاعتنا. النهاردة عايزين نشوف هل بيمر خلاله هواء ولا لا. فمعانا الولاعة، تمام. والناس اللي بتلبس نظارات وبتعاني من موضوع الماسك، فعايزين نشوف اي واحد فيهم مش بيضايق الناس اللي لابسه نظاره. فمعانا النظاره النهارده. واخر حاجه، واستننا اخر الحلقه، هنشوف موضوع ان الابل ماسك ده بيتغسل. معانا ميه هنا هنغسله في اخر الحلقه، ونشوف بعد الغسيل هيبقى عامل ايه. فاستنى معانا لاخر الحلقه. تعالوا قبل ما نبدا المقارنه نتعرف على الكمامه من شركه ابل. انا شايف بصراحه كمامه جميله. زي ما احنا قلنا دي خاصه بس بموظفين شركه ابل، لحد الان لم تطرح في السوق الناس تقدر تشتريها. دي خاصه بس بالموظفين لحد دلوقتي. يعني لو رحت على اي ستور لشركه ابل هتلاقي الموظفين لابسين واحده زي دي. زي ما قلنا تقدر تستخدمها لحد 5 مرات، وتقدر تغسلها بعد كل مره لحد 5 مرات بس مش اكتر يعني. تعالوا نشوف كده ايه نظامها. يعني انا شايف بصراحه ملمس كويس جدا. هي عبارة عن 3 طبقات زي ما انتم شايفين كده. يعني في جزء كده اكيد ده هيبقى على المناخير فوق هنا، الجزء ده هيبقى هيغطي الدقن، وده الجزء الاوسط. تعالوا نلبس كده ونشوف الشغل ده. جميل والله، النفس مريح. طبعا في هنا زي حديدة او بلاستيكة كده تقدر انك تظبطها على مناخيرك كده، خاطر طبعا ما يمرش اي هواء. وهنا تقدر في زي كليبسية كده تقدر تشد الضيق او توسع الماسك على حسب ما انت عايز. حلو الماسك، مش متضايق، مش مخنوق. يعني مش حاسس ان انا حاجة خانقاني، او في ماسكات كده بتلبسها تحس خلاص ان انت مش قادر نزله الماسك. تمام. الماسك شكله مريح. حتى بعد ما تقلع الماسك تقدر تحطه كده على المكتب، اللي هو شياكة بصراحة. اخر يعني مش هيقعد بقى يتلوث وكده، فشيك، عاش جدا. تعالوا نلبس، تعالوا نشوف الكمامة الطبية. تمام، ظبطها من هنا. تمام. لا انكر ان هي فعلا هنا الواحد افضل في التنفس، بس ده اكيد لان هنا شايف مفتوح اصلا من هنا، على عكس ابل عامله الكليبسات دي قافلالك خالص، الهواء ما يدخلكش هواء من هنا. فالكمامه الطبيه بصراحه هي يعني اسهل في التنفس. حاجه تانية نشوف موضوع الاستيك ده. يعني ناس كتير بتعاني من موضوع ان الاستيك بيفك من الجزء ده بالذات، بس الكمامة دي بصراحة هي من الكمامات الكويسة، فكويس. هنشوف الكمامة بتاعت شركة ابل في موضوع الاستيك ده. لا، حاجة قوية جدا، مفيش على اخره والله. ما بيجيبش حاجة، ما بيتقطعش.
فكويس. دي حاجه طبعا الناس بتعاني منها، موضوع اول حاجه بتتقطع في الماسك او انه بيفك من الجزء ده. فتعالوا كده على اخر اهوت. لا زي الفل. والله ماسك محترم، ما فيش اي تمرير للهواء، وزي ما انتم شايفين النار ما اتحركتش حتى. انا حتى قاصد ان انا الحلقه دي يكون في مكان مقفول عشان ما يبقاش في اي مصدر للهواء. ففعليا الولاعه ما اتحركتش. جرب تاني. مفيش. ده زي الفل في موضوع ما بيسربش اي هواء. ولا الدموع. زي الفل، مفيش اي هواء بيطلع. انا نجرب من اقرب لاكتر، يعني نقرب المسافه. ولا اي تسرب للهواء. فالاتنين يكسبوا بصراحة. بس انا احيانا بقابل للأسف ميديكال ماسك بيكون بيمرر الهواء من خلاله، بس النوع ده كويس. والنوع الابل طبعا زي ما شفتوا ما بيمررش الهواء من قدامه. تعالوا واحنا لابسين الابل ماسك للناس اللي بتعاني موضوع النضارات ويلاقي نفسه مش شايف حاجة خالص قدامه. فتعالوا نجرب كده النضاره، نلبس النضاره ونحاول. طبعا ما انت بتنفس بيطلع غبار كده، النضاره بتتقفل ما تبقاش شايف حاجه. الناس لابسه نضارات عارفه المعاناه اللي انا بقول عليها. فتعالوا كده نلبس نضاره. امم في هوا بيطلع بس على الهادي. عشان ما نظلمش، تعالوا نحكم خالص القفله دي. اه لسه. الناس اللي بتلبس نظارات هتعانوا على الابل ماسك. هو لو النفس انا الفكره انا بتنفس جامد، فخلوا البخار ده يروح. عايز اعمل نفس طبيعي، يعني انا بتكلم معاكم طبيعي واشوف ايه الاخبار. واهلا وسهلا بيكم النهارده. انا مبسوط جدا ان انا بعمل مقارنه ما بين الابل ماسك والميديكال ماسك. الموضوع لطيف، الدنيا جميله، البرواز جميل. هو في الكلام العادي يعني شويه هوا كده بيطلعوا على النضاره زي ما انتم شايفين. الناس اللي في الكلوز هنا، ايوه شايف كده. ايوه. هو في الكلام العادي بتحس كده ان في ايه، شبوره هاديه يعني بصراحه. اخف شويه من الماسكات العاديه. هنجرب دلوقتي الميديكال ماسك ونشوف. اهلا وسهلا. يا الله. انا خلاص. شايفين الفرق اللي هو في كلمتين؟ خلاص انا بقيت شايف حاجه. الابل ماسك على الاقل بيخف كتير. انا دلوقتي خلاص اللي هو شبوره، انا فوجي. اللي هو بالعافيه اكاد اشوف ايدي قدامي. هو الفكرة هم كاتبين على التعليمات عشان تغسلوا، طبعا تغسلوا بمية وصابون وكده. احنا بس جايبين مية بس عشان نختبر هو اول ما بيتحط في المية بيطلع شكله عامل ازاي. ده اللي احنا عايزين نشوفه. فكده تمام. ده بعد ما طلع من المية. تحس هنا فعلا الاستك ده شرب مية، انما الماسك نفسه تحسه اكن المية كده جريت من عليه. يعني مش حاسس ان ده مثلا لسه حالا مطلعه من المية. حاسس مثلا ان ده ناشف بقاله مثلا بتاع ساعة بره المية مثلا في الهواء. شيل الماسك. بس كده. ودي كانت مراجعة للابل ماسك. تمام بدأ ينشف. دي كانت مراجعة للابل ماسك وعملنا مقارنة مع الميديكال ماسك. اتمنى يكون الموضوع ضاف ليك جديد. لو انت تخيل نفسك في 2019 انا جيت حكيت لك انك السنة الجاية هتقعد تتفرج على ريفيو لشركة ابل عاملة لك ماسك،
انا مش متخيل كان وقتها هيكون رد فعلك ايه، بس ده اللي حصل دلوقتي، انك قعدت معانا المدة بتاعت الفيديو واتفرجت على ريفيو للابل بس. اذا عجبك الفيديو وحاسس انه ضاف لك جديد، ما تنساش تضغط على سبسكرايب. واستنى مننا حاجات غريبة وعجيبة الفترة اللي جاية هنعملها ريفيو ان شاء الله. وما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو، واشوفكم دايما في خير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.